البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي. هذا اول فيديو عندي، كنتمنى تتابعوني وباش نبقى نشارك معكم الوصفات ديالي. اليوم غنقترح عليكم الوصفه ديال الحرشه بالليمون ولا كيكه بالليمون كيف ما بغيتو تسميوها. لهاد الكيكه ولا لهاد الحرشه غنستعملوا 2 كيسان ديال الفورس. انا استعملت هاد القياس ديال الكيسان، دونك ها هو عندي كاس ديال الزيت ونفس القياس ديال الفورس. 2 كيسان ديال السميده رقيقه كيف ما كتشوفوا ديال الحلوى. هنا عندي 2 كيسان ديال سنيده، 3 البيضات، 3 الخنيشات ديال خميره الحلوى. وهنا عندي القياس ديال 2 كيسان ديال هذا القياس هذا ديال عصير الليمون. بلا ما نحتاجو نصفيوه نحيدو منه غير العدومه، لانه من بعد غندوزو كلشي في الطحانه. بقاو معايا باش نشوفوا الطريقه ديال الحرشه ديالنا. غنحتاجو نسقيوها بواحد العصير اللي هو مكون من كاس ديال العصير ديال الليمون. ديما نستعملوا هذا القياس اللي وريتكم قبيله. دونك كاس ديال العصير ديال الليمون وكاس ديال السكر وكاس ديال الماء. غنخلطوا كلشي في هذه الكاسرونه وغنديروها فوق العافيه. العافيه تكون مهيله ونبقاو نحركوها حتى يكون عندنا واحد الخليط اللي بحال هكا كيولي ثقيل شويه، بحال كونفيتور، ماشي كاع كونفيتور مي بون، عصير شويه ثقيل اللي غنسقيو به من بعد الكيكه ديالنا ملي طيب باش تجينا معلكه وزوينه. دابا غنبداو في التحضير ديال الكيكه ديالنا. دونك غنحتاج المولينكس، غادي ندير فيها الكاس ديال الزيت ديالي. فوالا، غنزيد فيها الليمون اللي قلت لكم، سنيده حتى هي، والبيض اللي غنجي نقص هنايا. فوالا، دونك دابا غندوز هاد الشيء في المولينكس تطحن مزيان ونرجعو. بعد ما طحنت الخليط ديالي كيعطيني هاد الشكل هذا، دونك خويتو في الطبق بحال هكا. هنا عندي الفورس والسميده ديالي خلطتهم، دونك غنخلطهم واحد شويه، عاد غادي نزيدهم فوق الخليط ديالي ونبدا نخويهم شويه بشويه. سبا غراف واخا ما يتخلطوش مزيان كاريمون. دونك فوالا، غنبقى نزيد فيهم بشويه بشويه ونخلط en même temps. هنا ما تحتاجو تستعملوا لا باتر لا طراب لا حتى شي حاجه، دونك نستعملوا غير العاشق. نكملوا الاضافه ديال الخليط ديالنا بشويه. نحاولوا نخلطوا مزيان باش ما يتكونش لينا هذوك الكويرات. واخا كاع يتكونوا الكويرات سي با غاف، دونك غنحاولوا نحلوهم غير بالمعلقه ديالنا. دونك نخوي الباقي بمره. باقي خصني نضيف الخميره ديال الحلوى في الاخير. دونك كنتاكدوا بان ما بقاوش عندنا الكويرات باش ما يجيوناش مكورين ملي طيبنا الكيكه ديالنا. ما نقول لكمش ريحه الليمون كيفاش طالعه منها، وملي غادي طيب وغادي تكون فريمون بنينه، خصكم تجربوها. هنا غادي نزيد لي 3 ساشي وبيان 3 ساشيات ديال خميره الحلوى ديالنا ونخلطو. غنحتاجو الامول، دونك تقدروا تختاروا المول اللي بغيتو كيف ما كان الشكل ديالو. ديروا فيه بابي كويسون ولا الورق ديال الطبخ، ولا دهنوه تو سامبلومون غير بالزبده والطحين، داكشي اللي درت حتى انا المول ديالي. فوالا، دونك كتلاحظوا معايا انا هنا الخليط ديالي بريسك وجد، مابقاوش عندي الكويرات.
دونك فريمون كي سهله بزاف، ما يحتاجش منا بزاف ديال لي زيتاب ولا المراحل، يعني في ساعات نخلطوها. فوالا الخليط جاهز، غنمشي نجيب المول ديالي ونتلاقاو. فوالا انا المول ديالي لبستو هنا بشويه ديال الزبده ورشيته بالطحين وحيت منه داك الباقي. غنمشي نخوي الخليط ديالي هنايا. الفران دونك غتشعلوه على درجه ديال 200 درجه، وتشعلوا عليها غير من التحت، فريمون من التحت فقط حتى تطلع مزيان. تبان بدات كتحمر شويه من جناب، عاد تكملوا ليها شويه من الفوق باش تحمر. تقدروا تسكوها ابخي بموس باش تشوفوا واش طابت ولا لا، ومن بعد نتلاقاو باش نسقيوها بالخليط بالعصير ديال الليمون. هنا بعد ما طابت ليا الكيكه ديالي، دونك تلاحظوا انها تحمرات من الفوق، غناخذ موس وغادي نتكها شويه باش تشرب ليا هذا العصير اللي غادي نخوي فيها. وهذا خاص تكون هي باقا سخونه باش يدخل لنا فيها هذا الكونفيتور ولا العصير. دونك نجيو للجنيبات، نانسيستيو على الجنيبات. كتقدروا تزينوها سواء بشوكولات غابي محكوك ولا دي زاموند افيلي، ولا كاريمون تخليوها بحال هكا الا بغيتو. كنخليوها تشرب باش يدخل فيها هذاك العصير، ومن بعد عاد نقطعوها ونقدموها. شكرا. البنات هذا هو الشكل النهائي للحلوه ديالنا. كتجي فريمون هشيشه ورطبه بهذاك العسل اللي كنا سقيناه بها. دونك فريمون كتستاهل انكم تجربوها. كتجي فريمون صفراء وكتفرتت تلمه هشيشه، وكنزيدو نرطبوها بهذاك العسل ديال الليمون اللي خوينا عليها. فريمون البنات كنتسنى انكم تجربوا هذه الوصفه وتشاركوني التعاليق ديالكم. ما تنساوش تشتركوا عندي في القناه باش يوصلكم الجديد ديال الوصفات ديالي. بصحه وراحه ورمضان مبارك سعيد.